رخيص قوي. العبوه دي هتقعد معاكي كتير قوي. بنحط منه حوالي معلقه واحده صغيره، يعني نقطتين قد معلقه واحده صغيره، لانه حامي قوي وشديد قوي وتركيزه عالي قوي وريحته فواحه جدا، فده كله مميزات. طيب هنعمل ايه؟ هنبدا ان احنا نحط هنا النقطتين اللي انا قلت لك عليهم، ونبدا ان احنا ندمج الخليط ده كويس قوي. طب بعد ما دمجناه، انا طبعا ممكن اقول لك حطي بالفرشه، بس انا للي يعرفني اسراء ما بتحبش بصراحه الحاجات ديت، فانا هشتغل بقى بايديا. تمام، فانا شلت الفرشه اهو وهشتغل بايديا اهو. هنبدا ان احنا نوزعه كده الكريم اهو. طبعا هو احساسه عامل زي الجيلي شويه كده، فانتي حطيه كده اهو. طبعا انا بوزع من غير مرايه ولا اي حاجه اهو، بوزع معاكم اهو من غير مرايه ولا اي حاجه. انا حبيت معلش بقى اطفي